السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في قناة جرعة معلومة. النهاردة هنتكلم عن موضوع ناس كتير جدا بتعاني منه، واللي فعلا ممكن يخلي حياتك صعبة ومليانة قلق، وهو ارتجاع المريء والحموضة. يمكن ناس فاكرين إن الحموضة دي حاجة بسيطة وتعدي بمعلقة لبن أو قرص مضاد للحموضة وخلاص، لكن الحقيقة إن الموضوع أكبر من كده بكتير. خلينا أبدأ معاكم من الأول. إيه هو ارتجاع المريء؟ الموضوع ببساطة إن المعدة لما بتيجي تهضم الأكل بتفرز أحماض قوية جدا. الأحماض دي المفروض بتبقى جوه المعدة، لكن في ناس الصمام اللي بيفصل بين المعدة والمريء بيكون عندهم ضعيف جدا أو مش قافل كويس، فيرجع الحمض ده على المريء، والمريء مش متعود يستحمل الحموضة دي، فبيبدأ يحصل تهيج والتهابات، واللي بيبان عليك حموضة وحرقة في الصدر وإحساس إن في نار طالعة لفوق. واللي بيخلي الموضوع صعب إن في ناس بتفتكرها ذبحة صدرية أو مشكلة في القلب، لأن الألم ساعات بيكون في منتصف الصدر أو بيمتد للرقبة أو الدراع، فممكن يسبب قلق كبير. لكن الفرق فيهم إن الحموضة بتحصل بعد الأكل، خصوصا لو الأكل كتير أو لو واحد نام بعد الأكل على طول. إيه اللي بيخلي الحالة دي تزيد؟ خلينا نتفق إن أسلوب حياتنا وأكلنا ليه دور أساسي كبير. الأكل الدسم والمقليات والمسبكات والحاجات اللي فيها شطة وفلفل حار كلها بتزود الارتجاع. كمان القهوة والشاي والشوكولاتة والمياه الغازية دي كلها حاجات بتزود. وكمان التدخين ده بيضعف الصمام اكتر. السمنة وكرش البطن دي برضو من الاسباب القوية، لان الوزن الزايد بيضغط على المعدة. الاعراض بقى مش بس حموضة، في ناس عندها كحة مزمنة ملهاش تفسير ويطلع السبب ده ارتجاع مريء. في ناس بتلاقي نفسها بتصحى من النوم بشرقة او تختنق وهي نايمة، وده نتيجة ان الحمض طلع لفوق ووصل للحلق. ساعات كمان بيعمل بحة في الصوت او التهابات في الحلق، وفي ناس بتحس ان في حاجة واقفة في زورهم او صعوبة في البلع. المشكلة ان الحالة لو اتثبت من غير علاج ممكن يحصل مضاعفات زي قرحة في المريء أو ضيق فيه، وفي حالات قليلة جدا جدا ممكن يحصل تغيرات خطيرة في بطانة الرحم، وده لازم يتلحق بدري. طيب الحل إيه؟ الموضوع محتاج أسلوبين ماشيين مع بعض: أدوية وتغيير أسلوب حياة. الأدوية بتبدأ بمضادات حموضة بسيطة اللي بتدي راحة مؤقتة، لكن لو الموضوع متكرر أو مزمن يبقى لازم نلجأ لمثبطات مضخة البروتون زي الأوميبرازول أو الإيزوميبرازول أو اللانزوبرازول، ودي بتقلل إفراز الحمض نفسه. في كمان أدوية بتساعد إن الصمام يقفل أحسن، لكن كل ده لازم يكون تحت إشراف طبيب، لأن الاستخدام العشوائي ممكن يسبب مشاكل كتير. أما بقى أسلوب الحياة فهو الأساس الحقيقي. لازم نبعد عن الأكل التقيل بالليل، ونخلي آخر وجبة على الأقل قبل النوم بساعتين أو 3، ونزول الوزن هيعمل فرق كبير جدا لو في زيادة. في كمان شوية مشروبات طبيعية زي اليانسون أو النعناع، الحاجات دي بتساعد، بس ما ينفعش إن احنا نعتمد عليها هي بس. الخلاصة إن ارتجاع المريء ده مش مرض يخوف، لكن كمان مش حاجة نهملها. لازم ناخد بالنا من أكلنا ونظام حياتنا، ولو الأعراض متكررة ومش بتروح بالأدوية يبقى لازم تروح لدكتور فورا. وأنا دايما بقول لكم إن الوقاية أحسن من العلاج. غير عادتك من دلوقتي، خليك خفيف في الأكل، ما تنامش بعد الأكل، وخليك نشيط. ابعد عن التدخين والمشروبات اللي بتزود الحموضة، وهتلاقي الفرق كبير في صحتك. أنا كده خلصت الحلقة. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. أنا محمود رمضان، ودي كانت جرعة معلومة. سلام.